موضوع مهم وسؤال مهم. يوميا بيجي لي عشرات الاسئله. هل ينفع الكشف اونلاين؟ هل ينفع الكشف بالتليفون؟ هل ينفع الكشف بالواتساب، بالماسنجر، بالفيديوهات؟ كل الكلام ده الحقيقه بنتسأله يوميا على الصفحه وعلى اليوتيوب عندي، تشانل عندي. عشرات الاسئله. عندي شخير يا دكتور، عندي صداع يا دكتور، عندي سده في مناخيري، عندي وش، عندي حساسيه، عندي ريحه وحشه في بقي، عندي ضيق في التنفس، عندي قله سمع. خليني اجاوبكم. الحقيقه انا على استعداد تام، وده اللي بعمله، الاجابه على كل الاسئله اللي ممكن تجيلي وبقدر اجاوب عليها. بمعنى ايه؟ بمعنى مثلا اللي بيبقى المرض بتاعه في خلال يوم او يومين او اسبوع او 2 بالكتير، ده احنا بنسميه اكيوت، يعني مرض حاد، يعني دور برد، دور انفلونزا، دور التهاب في الجيوب الانفيه حاد. كل الكلام ده بيتصلوا وبيبعتوا وبجاوب على الصفحه، لدرجه ان احنا كمان بجاوب بالاسماء الادويه وبمده العلاج وجرعه العلاج، وبتابع مع المريض اللي بيبقى يا اما من مكان بعيد، يا اما غير قادر، يا اما من خارج مصر. كل الحاجات دي بنجاوبها. لكن المريض المزمن اللي بقاله شهور وسنين بشكوى، بقاله شهور وسنين بشكوى وبتزيد وبمشاكل جانبيه، صعب جدا التشخيص بالتليفون. صعب جدا التشخيص ان هو يقول لي انا مثلا وداني بتجيب صديد بقالها 5 سنين، اعمل ايه؟ عمليتها ايه؟ صعب جدا ان مريض يقول لي انا بشخر بقالي 6 سنين و5 سنين وسنتين، وعندي سده في مناخيري وعندي سده في زوري، اعمل ايه؟ العمليه ايه؟ تكلفتها ايه؟ علاجها ايه؟ هتعمل لي ايه؟ اسئله الحقيقه بتبقى صعبه عليا جدا جدا جدا، لان الحالات دي حالات عمليات، وعمليات الشخير زي ما حضراتكم عارفين احتمالات اسبابها كتير جدا، وعمليات الشخير كتير جدا، زي ما احنا شرحنا في فيديوهات كتير جدا كده. ليه الكلام ده؟ لان الحقيقه تخصص الانف والاذن من التخصصات اللي بحتاج فيها للتشخيص ورؤيه المكان المصاب. يعني واحد مناخيره مسدوده، ما ينفعش يقول لي انا مناخيري مسدوده اخد ايه واعمل ايه وعلاجها ايه وعمليتها ايه، ما ينفعش. الحلق عندي ناشف، الحرق فيه ريحه وحشه، عندي شخير، الكلام ده كله احنا لازم نرى المكان المصاب، ولازم نشوف الانف ونشوف الودن ونشوف الحلق ونشوف الفم ونشوف كل الحنجره. كل الكلام ده داخل لازم يتكشف عليه عشان اقدر اشخص وابتدي ادي العلاج. احنا بالظبط تقريبا التخصص بتاعنا بنسميه سبوت دايجنوزس، يعني احنا بنشخص بالنظر زي بالظبط، لكن بنفرق عن دكاتره الاطباء الجلديه الحقيقه ان هم المشكله عندهم تبقى ظاهره. يعني انا مثلا لو عندي اي مشكله في ايدي، اي حاجه في الطريات ولا اي حاجه في ايدي ابتدت تظهر، بروح مصورها وبعتها للدكتور، بيشوفها سبوت دايجنوزس، بيشخص بالصوره فبيبعت العلاج وكل حاجه. احنا المشكله عندنا ان احنا الودن صعبه ان حد يصور، الودن صعب، الحلق صعب، خلف الانف صعب ان احنا نصور الاجزاء دي كلها. لكن خلينا نكون نقرب لكم ونسهل لكم ونريحكم ونجاوب لكم على كل الاسئله. انا لو مريض مثلا، ودي بنعملها وهنعملها وهنتواصل معاكم، ان احنا اي مريض بيتواصل معايا وبيبعت لي صور اشعه مقطعيه، بجاوب له واقول له الاشعه المقطعيه دي التشخيص فيها كذا، واحتمال كبير تكون عمليه وعمليه كذا، لغايه ما تجيلي واشوفك بعينيا واشوف باقي الانف وباقي مجرى التنفس. بيجي لي عيان باعت لي فيديو لمجرى التنفس بتاعه، بيبعتوا لي بيقول لي يا دكتور ايه رايك، انا عملت تصوير لمجرى التنفس، قول لي رايك والعمليه بتبقى شكلها عامل ايه. بشوفها واقول له فعلا عندك سده في الحته الفلانيه، وعندك عمليه هتتعمل في الجزء الفلاني، وكمان بقول له التكلفه في حدود كذا، لان خلاص هو قربني جدا من التشخيص. انا هنعمل ان شاء الله كمان حاجه جديده قوي، ان كل العيانين اللي عايزين يتشخصوا زي ما بنقول كده اونلاين، ممكن يبعت لي التصوير الحنجري بتاعه، ممكن يبعت لي الاشعه المقطعيه بتاعه، وانا هنجاوب له على هنجاوب له على التشخيص بتاعه شكله عامل ازاي، والعمليه بتاعته شكلها عامل ازاي. واحنا محددين الحقيقه في المجموعه بتاعه المجموعه الاعلاميه بتاعتنا او الكول سنتر بتاعنا في رقم دولي. الرقم الدولي ده احنا بنستقبل عليه كل الواتساب، كل الماسنجر،
كل الفيديوهات، كل حاجه ممكن تبعتوها لنا على الرقم دون، وبنستقبل بيه. وكل عيان هيبعت لنا هنبتدي نديله رقم، وانا هبعت له هرد عليه اقول له خد بالك انا الرقم بتاعك، طبعا بعد ما هكون رديت عليه كمان، الرقم بتاعك كذا، وهرد عليك في حلقات. وخليكم متابعينا عشان احنا هندي لكل عيان رقم واحد. مثلا محمد، هقول له يا محمد خد بالك انت رقمك 1، هرد عليك في الفيديو القادم وتسمع تشخيصك وعلاجك. ليه انا بعمل كده؟ لحاجتين. اولا عشان يبقى احنا بنلتزم وبنحترم عيانينا جدا، وبنقدم لهم خدمه للغير قادرين وخدمه للغير متواجدين سواء جوه مصر او خارج مصر في الوطن العربي او على مستوى العالم كله. بنستشير اللي بيستشيرنا وبيبعت لنا فحوصاته كامله بنرد عليه، زي ما اللي بيبعت لنا مثلا اختبار نوم وارد عليه، بيبعت لنا الفيديو بتاعه بتاع الاندوسكوبي وبرد عليه. دي النقطه الثانيه المهمه، ان احنا عايزين يبقى المنفعه عامه للناس كلها. كل واحد هيشوف الفيديو، كل واحد هيسمع الاعراض شكلها ايه، العلاج شكله عامل ايه. اعتقد دي هتبقى استفاده كبيره جدا للمريض نفسه اللي باعت، والبقيه الناس اللي عايزه برضه تتابع، واللي عندها نفس المشكله وعايزه يبقى ليها حلول. يا رب اكون النهارده يعني عرفتكم الاونلاين بنتعامل بيه ازاي بقالنا فترات سنين طويله، والفتره القادمه كمان هنوسع الاستفاده العامه. ويا رب يكون حلقه وفت على واجابت على اسئلتكم. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.